السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عماد بومنديل، بارتنير اغري مع لا سوسيتي Forever Living Products. اليوم راح نحكوا على واحد لوبورتونيتي دافير مانيفيك، فرصة عمل رائعة. بالك سمعتوا بها، بالك ما سمعتوش بها. نخدموا بان سيستيم très rémunéré et très efficace. Donc voilà, c'est Forever Living Products. راح نبداو. Alors, هذا الإنسان هذا اسمه ريكسمان، هذا الإنسان هذا اسمه ريكسمان، سي لو فونداتور دو لا سوسيتي. أسس الشركة في 1978. alors لا كوز اللي أسسها ماشي باسكو كان يحوس على لارجون، ولا باسكو هو ديجا كان ان مليونير في الدومين تاع العقارات. دونك سي با لارجون، سيتي با اون ريزون. الحاجة اللي خلته يأسس الشركة هو أنه كان مريض. يعني هو كان عنده ديبي دو كونسير تاع بروستات. إلا كونسومي واحد لا بلانت اسمها لالوي فيرا، نبتة الصبار، ريح منها. دونك قال علاش ما نصنعش ان سيستيم، بلوتو نصنع اون سوسيتي اللي تصنع دي برودوي من هاد لا بلانت هادي ماجيك، اي ندير ان سيستيم اللي راح يعاون الناس في جيوبهم، c'est-à-dire un système très rémunéré. Alors, notre volonté est de créer une entreprise enrichissante où chacun peut atteindre ses objectifs, où l'intégrité, la bienveillance, la confiance et le plaisir sont nos guides. Une entreprise menée par l'ambition de nos employés. Alors هنا واش يقصد هو انه راح الهدف تاعو من تأسيس الشركة هو انه اي واحد يقدر ينجح فيها. وين الهدف تاعو ولا لامبيسيون تاعو، يعني الشغف تاعو، بلوتو لامبيسيون تاعو هي الطموح تاعو، يعني الطموحات والاهداف والشغف هي اللي راح توصل الشركة الى النجاح. وراح النجاح هذا راح يبان اليوم، يعني رانا نشوفوه. الوغ هذا هو المقر الرئيسي تاع الشركه في لاريزونا، سكوتسديل. كاين مقر واحد برك في العالم رئيسي، وكاين دوتر سياج سوسيو، يعني مقرات اجتماعيه في البلدان اللي تمارس فيها النشاط تاع الشركه. دخلت الشركه هذه للجزائر وحلت سياج في شراقه الجي، اي زادت اون اجونس، يعني ان اوتر سياج تقدر تقولوا اون بتيت اجونس حلوها في اورون. دونك هذا هو لادريس ريزيدونس لي جيرانيوم، بولفار ميلينيوم، بلازا اورون. اي لادريس تاع الشركه سي 108 لو عيسات يدير 16800. الوغ عندها سكسي في اكثر من 175 بلاد. دونك الجزائر دخلت لها عاد في 2012، دونك عندها غير 6 برك من دخلت الجزائر. مي لي زوتر بيي بريزون صافي لونطون. دونك كيما الجابون في 1980 جو بونس، فرنسا 1993، ألمانيا 1995. دونك بلدان الأخرى دخلت لها فوريفر قبلنا، مي الجزائر دخلت لها عاد في 2012. مي هذا لا يعني أنه الشركة مش راح تنجح، بالعكس. فوالا Forever Living Products هي le leader mondial de l'aloe vera في la production, la fabrication et la distribution. Et مكلاسة ثاني parmi les premiers في مكلاسة deuxième pour être précis في les produits de la ruche, la production تاع منتوجات النحل. هذو لي لابيل اللي مدتهم لا سوسيتي لي برودوي. يعني هذا لو لابيل الاول هذا سي تاع المجلس العالمي لتربيه الصبار، يعني سي ان برودوي سيرتيفيي دو لالوي فيرا. هذا لو لابيل حلال، يعني سي دي برودوي حلال كي نكونتيان با دو الكول ولا ما فيش جيلاتين ثاني. هذا لو لابيل كاشير اي فيغان تاع لي برودوي اوت كاليتي. اي هذا اللابيل تاع لي برودوي ne sont pas testés sur les animaux, donc c'est une qualité assurée. Les produits Forever sont vendus dans le monde entier. هذو لي برينسيپ اكتيف تاع الالوي فيرا. يعني حد الان انا نحكوا غير على نبته الصبار، دونك نحكوا على نبته الصبار، بعد نحكوا على منتوجات نبته الصبار لي فوريفر ليفينغ برودكتس، ومن بعد نحكوا على فرصه العمل. الوغ لي برينسيپ اكتيف تاع الالوي فيرا فيها دي فيتامين من 1 B1 B2 B3 PP B6 B9 B12 C E اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك فيها بزاف لي فيتامين وما نقدرش نسيتهم كامل. فيها لي زاسيد اميني، فيها لي مونو لي بوليساكرايد يعني لي سكر، فيه لي مينيرال الاملاح المعدنيه، وفيه الانزيمات. يعني فيه لو جيل دالوي فيرا فيه 200 برينسيپ اكتيف، وين 85 منهم مغذيه. الوغ نبته الصبار معروفه انها تريقل السكر، تريقل لاتونسيون، تعاون الجهاز المناعي، يعني ترونفورسي الجهاز المناعي باش يقاوم ضد الامراض، انتي الرجيك، تنشط الجسم،
تنقيه، يعني مليحه مشهوره انها تنقي الجسم، الديتوكسين لو كور، تعاون في النوم، يعني بهضرتنا احنا نقولوا توصل من الشعره للصبع، يعني تخلي كاع الخلايا تاع الجسم تاعك. فوالا هذو لي سفير، صدي هذو لي شون داكسيون تاع الالوي فيرا، لو سفير ديجستيف، لو سفير كارديوفاسكولير، لو سفير اوستيوليغامونتير، لو سفير ديرماتولوجيك اكسيتيرا اكسيتيرا. يعني باش نلخصوا الامور نقولوا توشي الجهاز المناعي، الجهاز العصبي، الجهاز التناسلي، الجهاز الهضمي، الجهاز العظمي، كاع الاجهزه تاع لو كور. هذه ماشي انا قلتها، سي لو دكتور ايف دوناديو دابري لا فاكولتي تاع ميديسين تاع باري. الوغ نحكوا دركا على لي برودوي فوريفر. هذا لو برودوي دو باز اللي بدات به لا سوسيتي، يعني كي تاسست في 1978 بدات دير لو جيل دالوي فيرا، بدات تستخلص لو جيل تاع نبته الصبار وديره في لي بوتاي هذو، يعني نعيطولو هذا لو بيدون جون، سي لو جيل دالوي ستابيليزي. لو فوريفر ليفين برودكتس détient un brevet unique exclusif de stabilisation à froid du gel d'aloe vera. يعني عندها براءة اختراع تقنية اسمها لا stabilisation à froid. هذا لا stabilisation à froid عندها le même principe تاع كي تكونجي اللحم في الكونجيلاتور. الوغ قدر ريكسمان قدر يحافظ على الفوائد تاع نبتة الصبار بدون إضافة أي برودوي شيميك، يعني أي كما نقولوا بالعربية أي مادة كيميائية، فوالا أي مادة كيميائية، يعني بدون مواد كيميائية. Et après 10 ans de production تاع le gel d'aloe stabilisé, Z développa les compléments alimentaires, les soins de corps, beauté, cosmétique, hygiène et soins pour les animaux. Alors يعني touche كاع لي دومين، خلى حتى لي زانيمو وصلهم. فوالا في لي برودوي فوريفر كاين بليزيور تيب، كاين لي بوفابل دالوي فيرا، يعني مشروبات الصبار بربعه تاع الاذواق 4 غو. كاين لي برودوي داروش، منتوجات تاع النحل، منها العسل، يعني هنا ما كاش برك الصوره تاعها، كاين العسل، كاين لا كريم بروبوليس، كاين لو بيبولين، كاين لا جولي رويال، كاين حتى لي كومبريمي تاع البروبوليس. لي سوان بيرسونيل كيما دونتيفريس، ستيك، لي كريم سوانيونت، سافون اكسيتيرا اكسيتيرا. اي لي كومبليمون نيوتريسيونيل، يعني مغذيات، مكملات غذائيه اللي تقدر تكونسوموها زياده هكا، يعني مش ادويه باش نفهموا. لي برودوي فوريفر نو سون با دي ميديكامون، سو سون دي زاليكامون، يعني مغذيات. كاين لي برودوي جيستيون دو بوا اي كاين لي كومبو دو باك دو ديماراج، راح نحكوا ليهم من بعد. كيما لي برودوي جيستيون دو بوا، لي ميور بروغرام بيو de gestion de poids au monde, c'est le C9 et le F15. Et qu'il y a un autre programme, c'est V5. Je pense pas il est disponible en Algérie, mais il sera bientôt, Inch'Allah. Alors, le C9, il passe jusqu'à 7 kg, 8 kg, puis 9 jours, avec du sport, bien sûr, sans effet secondaire. Le F15, il passe jusqu'à 30 kg, puis 30 jours. يعني ماشي نقول 1 kg par jour, mais bon. C'est-à-dire c'est une moyenne معدل. اللي ما يديرش سبور بزاف قادر ينقص 20 كيلو، اللي يدير بزاف سبور قادر يفوت 30 كيلو. Donc voilà. Et les combos de pack de démarrage. Alors le combo de pack de démarrage هذا le combo plutôt هذا le pack اللي راح يقدر يبدا به اي واحد جزائري. يعني هذا لو باك هذا دايرته لا سوسيتي باش تعاون به الناس. كيفاش تعاون الناس؟ الوغ ماشي كاع الناس اللي عندها اكسبيريونس في المبيعات. الوغ شا دارت لا سوسيتي؟ تراقب المبيعات تاعها، تشوف المنتوجات الاكثر مبيعا، دير كل واحد من هذوك المنتوجات في ان باك، اسمه لو كومبو دو باك دو ديماراج. الوغ هذا لو باك دو ديماراج يبدا به الانسان هذا، يشريه بالبري غرو، يعني بالسعر تاع لوزين، ويبيعه بالبري ديتاي. هذا هو لافونتاج تاع لو سيستيم اللي نخدموه حنا في لا سوسيتي اللي راح نحكوا عليه من بعد بيان سور. الوغ لو باك حاليا يعني رانا في اوت 2018. الوغ لو باك اللي راه كاين باسكو يتبدل شاك فوا يتبدل، لو باك اللي راه كاين فيه ان ار جي بلس، 2 كومبريمي مولتيماكا، 2 بوتاي تاع كور دالوي، 2 بولب بلوتو اون بوتاي تاع الوي فيرا، يعني لو جيل دالوي ستابيليزي، زوج لي بومات تاع هيت لوشن ثيرموجين، فوالا هاي وينا، واحد اكتيف اش ار، واحد اركتيك سي هاوينا، 2 ابري شامبوان هاوينا، الوي فيرست، اي زوج تاع اليوترالايت غو شوكولا. لو بيزنس دركا نحكيو على الخدمه. قبل ما نحكيو على الخدمه راح نفهمكم في لو سيستيم تاعنا ابوبري، يعني لا باس تاعو. الوغ لو ام ال ام كيسكو سا فو دير؟ لو ام ال ام سي لو مالتي ليفل ماركتينغ اون انجلي، سا فو دير تسويق متعدد المستويات. كاين دي جون يعيطوا له ام ال ام، كاين ناس يعيطوا له ماركتينغ دو ريزو، يعني ها مكتوب، كاين اون انجلي يعيطوا له نتورك ماركتينغ، مي جينيرالمون اون دي ام ال ام، يعني مالتي ليفل ماركتينغ.
الوغ لو مولتي ليفل ماركتينغ بازي على البيع المباشر. البيع المباشر يعني لا فونت ديريكت. هذا البيع المباشر رانا نمارسو فيه كل يوم صح بصح بدون مقابل، يعني تكنيكمون ماناش نبيعو، رانا نديرو في البيع المباشر بصح بدون مقابل، ما نخصوش عليه. كيما باغ اكزومبل مش عارف انا باغ اكزومبل نروح لكاش مدينه وما نعرفهاش، نسقسي كش واحد نقول لهم باغ اكزومبل دلني لكاش ريستورون ولا بيتزيريا ولا قهوه ولا ليسونسيال. نبرو ليكزومبل تاع لو ريستورون، نقول له اعطيني كاش ريستورون منا مليح ونقي وماكلته مليحه. الوغ هو يدلني ينصحني يقول لي فوالا كاين ريستورون فلاني ها وين جاي ماكلته زينه. هو دوك ما يقدرش ينصحني بحاجه مش مجربها، دونك فوالا هو ينصحني انا ندير انا نحس به نامنوا على نصدقوا على حسب النصيحه تاعو، يعني على حسب التجربه تاعو. نروح انايا ناكل عند هذاك لو ريستورون تعجبني انا ثاني الماكله تاعو، نروح نجيب صحابي، نروح نجيب 5 ولا 6 تاع لي زامي تاعي ناكلهم عنده ثاني نديهم ياكلوا عنده. هما تعجبهم الماكله يجيبوا صحابهم وهذوك صحابهم اكسيتيرا، دونك هما ثاني يجيبوا صحابهم اكسيتيرا اكسيتيرا. الوغ تولي شبكه، تولي كاع اون ايكيب، تولي كاع اون باز كليونتيل على جال النصيحه تاع هذاك الانسان اللي ينصحني. بصح هو واش يدي باغ اكزومبل كون يروح عند هذاك لو ريستورون يقول له خلصني باسكو هاد لي كليون كاع اللي راهم يجوا عندك بسبتي انا اللي جبتهم، انا اللي نصحت واحد منهم هو جاب الاخرين خلصني. واش يقول له راك من نيتك خويا يعني ما يسمعلوش ميم با، يقول له لا يقول له انت صحت وخلاص. الوغ في لو ام ال ام هذيك النصيحه هذيك نخلصوا عليها. الوغ ايماجيني سي اون كونساي 5 ou 6 بيرسون اللي نعرفهم بروش لينا انهم يخدموا معنا ولا يبيعوا لي برودوي ولا يكونسوموهم، ويبقى توجور يكونسومو هاد لي برودوي. الوغ لا سوسيتي تبقى تخلصنا على هذيك لاشا اللي يديروه ليكيب تاعنا، وهذوك الناس يجيبوا صحابهم يجيبوا صحابهم. الوغ ليكيب تكبر دونك لو ريفوني يكبر. فوالا هذه لا فونت تراديسيونيل. لا فونت تراديسيونيل كونسيست à un producteur اللي يصنع ان برودوي يبيعه لامبورتاتور يديه لاجونس بوبليسيتير ثاني يخلصوا اون فورتون باش يديروا عليه لا بوبليسيتي، ومن بعد يبيعوه للسوسيتي دو ترونسبور، ومن بعد لو ترونسبورتور يبيعه للغروسيست، والغروسيست يبيعه للديتايون، والديتايون عندك باش يبيعه للكونسوماتور فينال. وبيان سور كل واحد فيهم راح يزيد في القيمه تاع البرودوي باش يدي فايدته. الوغ باغ اكزومبل هنايا البرودوي يخرج ب 30000 يلحق الكليون ب 100000 ولا ب 200000. الوغ فوالا ديفيرونس كبيره على البري تاعو الاول، وهذيك الفائده الكبيره هذيك يدوها الوسطاء اللي هما لامبورتاتور الترونسبورتور الغروسيست اكسيتيرا. الوغ لا سوسيتي شدارت اليمينات هذا صدير لافونتاج تاع لا فون ديريكت انها اليمينات هاد الوسطاء ودارت لنا حنايا يعني لي ديستريبيوتور لي بارتنير اغري مع لا سوسيتي. الوغ حنا واش نديرو نشرو لو برودوي بري غرو ونبيعوه بري ديتاي، دونك هذيك 70% هذيك نقاسموها حنايا والفريق تاعنا. سي بور سا لو ريفوني، سي بور سا المدخول تاع الام ال ام كبير بزاف. هذا الام ال ام هذا مكلاسي 3 بعد البترول يعني الصناعه تاع البترول والاتصالات، مكلاسي 3 من حيث المداخل. Alors voilà, فيها 3 avantages. Un produit de meilleure qualité parce que ما يطيحش في الكونترفاسون. Un service personnalisé pour le client parce que الانسان de préférence يشري من عند واحد بروش ليه ولا صاحبه خير من يشري من عند واحد باغ اكزومبل يبيع كوسميتيك برا ولا ما يعرفوش موش ميم با كونسومي لو برودوي. Et une redistribution des richesses au profit des distributeurs. Voilà. Donc هذيك la richesse plutôt هذيك الفائده هذيك الكبيره اللي تروح للوسطاء نديها انا ولا ديستريبيوتور بلوتو، تديها نتايا اللي راك تتفرج في الفيديو ان شاء الله تكون طامينو وليكيب تاعك تديها انت وليكيب تاعك. الوغ هذه هي الشروط اللي توفرها لا سوسيتي بلوتو اللي تدومونديها لا سوسيتي الى حاب تنجح معنا. فوالا يفو اتر امبيسيو يعني لازم تكون طموح بطبيعه الحال، شغوف مجتهد مثابر اي متحمس. بون طموح ما كاش اللي ما عندوش طموح في الدنيا هذه، ما كاش اللي ما واش حاب يدير دار، ما كاش اللي ما واش حاب يفواياجي يشري لوطو يتزوج يدير الحج يدير عمره. سبحان الله كل واحد واش راه حاب في الدنيا هذه. شغوف. الوغ لا باسيون سي كوا؟ لا باسيون سي ترافايي سو كونيم، يعني تخدم واش تبغي. كاين ناس بزاف ناس نعرفهم يخدموا في حاجه وكارهينها، يقول لك ها الله غالب، يقول لك الله غالب هذا ما كاين، هذا ما عطى ربي. لا سيرت ربي يكتب لك حاجه، ربي يعطي لك حاجه بصح على حساب لي شوا تاعك، على حساب الاختيار تاعك، على حساب السعي تاعك. فوالا الواحد لازم يسعى ويخليها على ربي. الوغ ماشي باغ اكزومبل واحد يخدم خدمه ماهوش حابها ويبدا يقول الله غالب الدوله ما دارتناش الدوله هذيك. لا الدوله ما غادي يدير لك والو. سبحان الله الدوله ماهيش كاينه على جالك نتايا. لازم نتايا الا حاب تصنع فيتور تاعك انت تصنعو، ما تصنعولكش الدوله. الوغ لازم تكون مجتهد بطبيعه الحال ثاني، ما كاش حاجه تجي غير هكا غير باطل. لازم تكون مثابر ولازم تكون متحمس.
هاني تكون متوفر فيك هذه الشروط لا سوسيتي توفر لك شراكه بكل حريه يعني ان بارتناريا اون توت ليبرتي سون انفستيسمون امبورطون باسكو باش تدخل شريك مع اون سوسيتي اللي عندها شيفر دافير تاع 3 مليار دولار في العام يقول لك يا ربي يا ربي يا ربي 1 مليار دولار يعني يقل من نص قل شويه من النص باش تدخل شريك مع اون سوسيتي لافونتاج تاع لا سوسيتي دايره ان بودجي ميديوكر ماشي حتى بوتي ان بودجي صغير بزاف اللي تقدر اي واحد يقدر يبدا به وما فيهش خساره باسكو راح تشري بالبري غرو وتبيعه بري ديتاي دونك راه عندك الفايده كي تبيع هذوك لي برودوي عندك الفايده اون بليس دو سا سي دي برودوي ليك نتايا يعني اذا ما كانوش دراهم راح يكونوا دي برودوي كاين مقابل ماكش خاسر في لافير سون ريسك فينانسي ما كاش ريسك باسكو لي برودوي هادو عندهم مده كبيره باش يتبيريماو فوق 3 سنين كاين دي برودوي اللي يتبيريماو فوق لي 3 زون دونك فوالا من على 3 زون بربي ان شاء الله راح تكون ماناجور معنا بيان سور مش راح تبقى توجور في لو غراد اللي بديت به sans charge de personnel. Alors هنا ما كانش لو بوس هذا واحد من لي زافونتاج اللي عجبوني ما عندكش ان بوس يحكم فيك يقول لك ارواح الوقت الفلاني وما تخدمش تتكمل ويزيدك ويكثر عليك الهضره ويشكي لك فوالا جو ترافاي بور لوبجيكتيف تاعي نخدم لروحي ما نخدمش للبوس تاعي ولا لوبجيكتيف تاع الباترون تاعي ما كاش ثاني الخدامه يعني ما عنديش خدامه ناسيوريهم ونخلصهم ونقعد خايف عليهم دونك فوالا عندك دي بارتنير اللي راح يعاونوك يعني هنايا فوريفر راح تخدم لروحك بصح ماشي وحدك فوايي راك تشوف لا ديفيرونس راح تخدم لنفسك بصح ماشي وحدك هذه الحاجه المليحه سون لوكالي سون ستوك يعني هذا افونتاج مليح بزاف ماكش مشترط انك تحل ان لوكال ولا تحل ان ماغازان باش تبدا معاه ولا تشري سلعه تاع 100 مليون ولا 200 مليون باش تبدا معاه يعني سلعه ميم با سلعه يعني كرتونه صغيره فيها 10 تاع لي برودوي والله غير ما كاش احسن منها sans démarche administrative يعني ما يكثروش عليك 20 extraits de naissance 30 photos كثروا عليك لي بابي نو عندك لا كارت ديدونتيتي نيميرو تليفون اي ليميل pour nous rejoindre gratuitement ثاني بيان سور حتى تشرو لو باك هذا ولا ديروا اون كوموند peu importe les diplômes et l'expérience professionnelle هذه ثاني حاجه مليحه باسكو اي واحد يقدر ينجح مع لا سوسيتي باسكو رانا عايشينها لو MLM رانا عايشينه بازي على النصيحه ما كاش كل ما يعرفش ينصح يعني غير في لي 5 كون هذو تولا نصحنا دي مليون دو جون على ان ميور دونتيست على طبيب مليح على ان برودوي شباب على تليفون شباب ثاني دونك النصيحه رانا نديروها كل يوم vous menez votre affaire à votre rythme et sans obligation de résultat هنايا ما كاش اللي راح يسالك قادر نخدم شهر ومن بعد ندير اون بوز قادر نبيع كل يوم قادر نبيع غير خطره في السمانه قادر نبيع خطره في الشهر ثاني باسكو لو مينيموم خصي اون فوا بار موا في 30 يوم عندك غير نهار برك اللي تبيع فيه هذا ما كاش ثاني ما كاش احسن من هكا اي ان بلان دو فورماسيون كومبليت بيان سور لا فورماسيون ان شاء الله راح نديروها سور انترنت ولا في لي سال يعني organisé par les parents ou par les partenaires. Qui m'a caractérisé par trois choses: une meilleure qualité de vie, une meilleure santé et une aisance financière. Akdou une aisance financière, raha al-maliya parce que les Algériens ils moutent sur la raha al-maliya. Voilà, le plan de formation راح نديروه في l'université de Forever. L'université de Forever هذه ماهيش مبنى يعني ماهيش بلاصه نروحوا لها. هذه سي sur internet. نهار اللي ديروا لا كومونتير نهار اللي تولوا FBO راح يولي كاين ان اونغلي يعني ان بوطون تكليكو عليه اسمه يونيفرسيتي اوف فوريفر فيه دي تيست ماهمش سور نوتي ولا مي بور غير باش يعلموكم على لي برودوي ولا لو بيزنس فيه دي تيست فيه دي فيديو فيه دي فورماسيون يديروهم لي فرونسي في فرنسا وي ابلودهم في لو سيت كاين دي ويبينار اون لين اللي اورغانيزوهم لي بارتنير الجيريان هنايا في لو سياج تاع الجيري هما اللي اورغانيزوه ويديروا لا دات pour rejoindre et les formations en salle bien sûr اللي راح يديروه الانسان اللي دعاكم الانسان اللي قال لكم شوفوا هذا لا فيديو هو اللي راح يدير لكم لا فورماسيون sur le business et sur les produits bon هذا c'est un exemple sur le réseau sur النصيحه mais راح نرجعوا له راح نفوتوهم بعد نرجعوا voilà هذا le plan de compensation تاع Forever il faut bien se concentrer mais on va pas vraiment en parler trop parce que فيه بزاف هضره donc راح نمدو un résumé اللي تحت هنايا c'est les pourcentages de vente voilà هنايا c'est les pourcentages de vente ومارك هنايا راهم يزيد chaque fois نطلعوا في لي غراد هادو اللي هنايا c'est les grades distributeur animateur adjoint animateur manager adjoint et manager et les pourcentages du FOC c'est les pourcentages de l'équipe c'est les pourcentages de rémunération t'as le réseau t'as la publicité alors le distributeur le grade distributeur c'est quand نهار
نهار تدخلوا مع فوريفر gratuitement نهار ديروا l'inscription vous devenez distributeur une fois ديروا la commande تولوا FBO تولوا animateur adjoint mais il faut faire 2 points bien sûr les points هذو c'est quoi c'est les points de caisse c'est les case credits هاد لا سوسيتي دارت لي كيس كريديت باش توحد كاع العملات تاع العالم باسكو كاين اكثر من 175 عمله بيسكو لا سوسيتي راهي داخله في اكثر من 175 بلاد صافي كاين اكثر من 175 دوله دونك لا سوسيتي وحدت هاد العملات ودارت لو سي سي هاد لي بوين هذاك شغل صاي له كي المرجع شغل المرجع نعرفوا به ورانا في لا سوسيتي شحال رانا خادمين اسكو طلعنا في الكراد شحال باقي لنا باش نطلعوا اكسيتيرا بون كاين لو غراد انيماتور ادجوان عنده افونتاج تاع 35% في le produit et 15 plus 5% من اي واحد جديد يدخل معه l'animateur عنده 3% du chiffre d'affaires تاع les animateurs adjoints et plus عنده 8 plus 15% من اي واحد جديد يدخل معه المانجر adjoint عنده 5 plus plutôt voilà عنده غير 5% من الشيفر دافير تاع les animateurs et 8% من الشيفر دافير تاع les animateurs adjoints et 13 plus 15% من اي واحد جديد يدخل le manager عنده 5% 10% 13% et 18% من كل جراد بيان سور من جراد تاع الناس اللي داخلين معاه et بيان سور عندهم من تحت 35% فايده يديها l'animateur adjoint 38% يديها l'animateur 43% يديها le manager adjoint et 48% يديها le manager alors 48% في البرودوي c'est presque النص c'est presque 50% انا مازال ما شفتش اون سوسيتي تعطيك النص تتقاسم معاك النص في البرودوي ما كانش ابار فوريفر بيان سور الوغ بيان سور كل ما تطلع في الكاد راح الشركه راح تشكرك وراح تكرمك في لي زيفينمون اللي ديرهم 3 خطرات في السنه اسمهم ايام النجاح يعني لي سكسيس دايز الوغ سكسيس دايز شاك فوا كل ما تطلع في الكاد تكرمك لا سوسيتي بينز كيما هنايا تكرمك بينز تاع برونز كي تطلع ماناجر ادجوان تكرمك بينز تاع ارجون يعني تاع فضه كي تطلع ماناجر تكرمك بينز تاع فضه وتزيد بلوتو تكرمك بينز تاع ذهب وتزيد تطلعك سور سين هذه حاجه مليحه كيما فوالا هذا سي مون باران يسابيل محمد ختلا شرف يسرا ا فوتر ديسبوزيسيون ان شاء الله نهار اللي تونجاجو معنا et bien sûr je suis disponible pour toutes vos questions et pour bien comprendre le business كثر ان شاء الله لازم تحضروا لا بريزونطاسيون اللي اورغانيزوها ان شاء الله alors علاش نخدموا هذا لا سوسيتي بلوتو علاش فوريفر pourquoi forever bon les étapes pour devenir manager c'est très facile يعني كاين ناس يقول لك بصح انا كيفاش ما نعرفش الناس بزاف انا تيميد اكسيتيرا كاين بزاف لي ريزون يقول لك الناس هذو سي دي زيكسكوز هذو اعذار ما كاينش حاجه سهله في الدنيا بلوتو ماشي ما كاينش حاجه ما تتبدلش في الدنيا فوالا بالاختيار تاعنا يعني اذا كان تيميد لازم تعلم ما تكونش تيميد باسكو ما كاينش حاجه في الدنيا اللي راح توالمك اذا كنت تحشم بزاف خواف بزاف كاين بزاف ناس ما يتعلموش الانسان اللي ما يتعلمش في الدنيا هو اللي يخاف ولا اللي يتكبر صدير هذو زوج ما يتعلموش الوغ الا كنت خواف جو تو كونساي سوا تنحي الخوف هذا وتنسكري معنا ان شاء الله سينو ما تقدر دير والو سينو واش نقول لك انا ما تقدر دير والو الوغ pour devenir manager نتلاقى مع لي جون rencontrer faire connaître la société نديروا لهم لا بريزونطاسيون دافير في لا صال ولا ا دوميسيل يعني وين ما حبينا اون لي انسكري معنا ويشروا لو باك تاعهم نديروا لا بلانيفيكاسيون اون بلانيفي الخدمه بيان سور نديروا معهم ان بروغرام اي كيما هكا كيما راني نتبعوا هاد لي زيتاب هادو لي 5 بلوتو لي 5 بروميير زيتاب نطلعوا ماناجر مي مش راح نحبسوا كي نطلعوا ماناجر باسكو تولي اون ديسيبلين هذه راح نديروها كل يوم ماهيش حاجه صعيبه الوغ اون دوفيان ماناجر اي فيس بلوتو اي كيما نقولوا اكسيتيرا فوالا نكملوا دونك هذه سي بوك نبقاو توجور نديروها نتلاقاو مع الناس نعرفوهم بلا سوسيتي نديرو لا بريزونطاسيون ينسكروا معنا يشروا لو باك نديرو معاهم البروغرام يطلعوه مثلا ماناجر اكسيتيرا وهي رايحه فوالا علاش نديرو هذا الشيء باسكو فيها ان مود دو في اكستراوردينير دو فواياج غراتوي في العام ان ديفلوبمون بيرسونيل اللي ما توقعتوش الراحه الماليه لا ليبرتي فينانسيير ان بلان دو روتريت اللي راح ديروه بكري يعني كاين دي جون يدوا لا روتريت تاع 40 35 ولا 40 اي ان بلان دو فواتور اللي ديروا لا سوسيتي باش تشجع لي ماناجر بيان سور حاجه غير هذو غير لي ماناجر الوغ هذا سي ان اكزومبل سي اون كومونس بار 5 بيرسون يعني هي عندك الاختيار تبدا مع زوج واحد 3 20 ما كاينش اللي يسالك ليسونسيال كون ندخلوا باغ اكزومبل 5 بيرسون يعني 5 من الناس اللي نعرفهم واحد من الجوارين
واحد من لي بارون، واحد من اللي يقراو معانا، واحد من لي زامي، واحد من لي ريلاسيون ان جينيرال ينسكرو معانا وهما يديروا لا ميم شوز. الوغ في البروميير موا 6 بيرسون au total. Le deuxième mois, 5 personnes, que l'on dit 5. Alors 5 fois 5, c'est 25. Plus les 6 personnes de là, c'est 31. Alors 35, avec le deuxième mois, 31 personnes. Alors, le troisième mois, fois 5, c'est 125. Plus 31, 156. Bon bah, 156, c'est le troisième mois. Le quatrième mois, 156, fois 5, c'est 625. Plus 156, c'est 781. Alors imaginez, في 4 mois, c'est pour 781 personnes. Si on continue avec le régime, t'as 5 personnes, bien sûr. يعني كل واحد حر في خدمته. Mais كون نتبعوا le programme تاع 5 personnes par mois, في 4 mois, تفوتوا le grade manager ou تفوتوا le revenu تاع 20 millions par mois. Alors 20 millions par mois, c'est déjà beaucoup, hein, déjà. C'est au minimum. Bon, هادو les autres grades, les morales les grades manager parce que manager c'est pas la destination. Manager c'est avec le début. Alors, moral manager qui est manager senior. Manager SA. Bon, manager senior, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire زوج من les partenaires qui يطلعوا manager. 2 personnes اللي داخلين معك directement يطلعوا des managers. Manager SA, c'est 5 managers. 5 managers معك. Manager Saphir, c'est 9 managers. Manager Saphir Diamant, c'est 17 managers. Manager Diamant, c'est 25 managers. Et qu'il y a un manager double diamant, triple diamant et century. C'est d'autres grades. Mais pour le moment, on a droit à le grade manager. Voilà, c'est une explication là. Voilà, c'est un bonus de leadership pour les managers seulement. يعني نهار اللي يكون عندك نهار اللي تكون نتايا ماناجر ولا نتيا ماناجر ويكون عندك une personne طلعت ماناجر هذيك لا بيرسون عندها une autre personne ماناجر وهذيك لا بيرسون عندها la troisième génération ثاني un manager. Alors عندك 6 personnes plutôt 6% من الماناجر الاول من الشيفر دافير تاع الماناجر الاول 3% le chiffre d'affaires t'as le manager ta deuxième génération et 2% du chiffre d'affaires t'as le manager de la troisième génération. Donc كل واحد وكيفاش يخلص. يعني si on prend 6 personnes تاع 6 millions donc على les 3 personnes عندك 11 millions زيادة 11 millions زيادة على le salaire تاعك تاع le manager. هذا c'est le relevé de bonus اللي تعطيه لك لا سوسيتي قبل ما تخلص دراهمك بيان سور باش تعرف شكون الناس اللي خدموا شحال خدموا شاو لو غراد تاعهم شحال طاح لهم التوتال اي بيان سور لو بورسونتاج. دونك الا خلصت 30 مليون تخبرك كيفاش جات، اذا خلصت مليون ثاني تخبرك كيفاش جات. فوالا هنايا سي كونت اون ترافاي كيلكو زور بار سيمين عندنا اونتر 4 مليون et 8 مليون بار موا. مليحه 4 مليون و 8 مليون زعما كيما لي زانيماتور des animateurs خدام un animateur actif un animateur qu'est-ce que ça veut dire actif هو يبيع وعنده لو غراد تاعو ثاني يبيع. donc voilà c'est كيما un animateur actif il dépasse les 4 millions par mois. كيما كاين des employés عند الدولة يعني يخدموا عند الدولة ويخدموا فوريفر à temps partiel والله غير يديباسو 4 مليون يفو الصالير تاعهم يديباسي الخلصة تاع لومبلوا تاعهم. c'est pour ça كاين بالك 99% يابوندونو le poste تاعهم abandonnent l'emploi تاعهم pour se lancer في الامل في فوريفر. et si vous travaillez à temps complet donc هما abandonnent pour travailler à temps complet il faut tous les 50 millions par mois. تاع شي يمشي bien sûr مشي ما بين ليلة وضحاها يولي يخلص 50 مليون. c'est après 1 an ou 2 ans تاع خدمة مليحة يعني pour actif pendant 1 an bien 2 ans dépasser les 50 millions par mois. Voilà, c'est le plan de voiture اللي ديرها لا سوسيتي سموه هذا لو تشالنج سموه Forever to Drive. هذا Forever to Drive تعاونك لا سوسيتي تعطيك ان سالير تاع من 4 مليون بلوتو من 400 يورو حتى 800 يورو بار موا لمدة 3 سنين يعني 36 شهر. علاش؟ باش تشري لا فواتور اللي تحوس عليها انت تشري اللوطو اللي تحوس عليها انت. Et voilà, bien sûr qu'il y a les voyages gratuits, les Global Rally qui en 2014 de Londres, 2015 de Cancun et 2016, voilà, je la photo à 2016. C'est à Johannesburg, Sud-Afrique, 2017 de Dubaï et 2018 de Dallas. Bien sûr, 2019, Inch'Allah, de Stockholm. Bien sûr, Inch'Allah, nous parmi les managers. Et tout ma famille, c'est pas loin, Wallah, c'est pas loin. Il faut برك تأمنوا هذا مكان. تأمنوا وما تتبعوش واش الناس يقولوا لكم باسكو بزاف هنا سيتو هنا الجيري اي حاجه تبداها يقول لك يا ودي خطيك هذه واش راك دير يا ودي راك مريح هذه الكلمه هذه تاع راك غايه كيما راك ولا راني غايه كيما راني يعني سي لا زون دو كونفور. الانسان كي يخرج من لا زون دو كونفور ثم ينجح
ثم يديكوفري صوالح جدد، ثم يتعلم صوالح جدد. كون نبقاو توجور في لازون دو كونفور تاعنا تاع من الدار للخدمه، من الخدمه للدار، وين راح نفواياجو؟ انا مازال ما شفتش امبلوي دار فيلا ودار دار ودار لوطو اكسيتيرا ولا فواياجا بزاف، مازال سي امبوسيبل. 0% من لي مليونير تاع لو موند سون دي امبلويي. 74% من les millionnaires dans le monde, ce sont des entrepreneurs. Donc voilà, les chiffres ne mentent pas. الأرقام لا تكذب. Alors, voilà, هذا c'est le style de vie de Forever. هذا c'est le chèque. هذا le chèque اسمه chairman's bonus. chairman's bonus هذا c'est un chèque annuel تعطيه لك لا سوسيتي مكافأة للمجهودات تاعك اللي درتها في ذاك العام. قال par exemple à partir du 1er janvier 2018 مثلا 2018 حتى 31 ديسمبر 2018 درت مجهود كبير، بعت بزاف، بارينيت بزاف لي جون. الوغ في 2019 نهار اللي تفواياجي في الجلوبال غادي 2019 لا سوسيتي تعطيك مكافأة، تعطيك ان شيك زياده على لو سالير تاعك وزياده على الفايده اللي ربحتها وزياده على كاع المداخل تاعك، اسمه تشيرمانز بونس. سي ان بونus. لا سوسيتي تعطيك 3% من الارباح تاعها كاع. الوغ 3% من 3 مليار دو دولار راه يبان لك في 30 مليار بلوتو في 30 مليون دو دولار. الوغ 30 مليون هذه اونفيرون 30 مليون تقسمها على كاع لي ماناجور في لو موند اونتي اللي يدوا هذا الشيء. Voilà, donc ça c'est moi. Je m'appelle Imad Boumendil et je suis forever proud. يعني فخور اني forever. Voilà. عمري 23 سنة من ولاية تيارت، étudiant وليسونسيي في لا جينيتيك et entrepreneur مع لا سوسيتي bien sûr. Voilà, هاو لو فيسبوك تاعي، الانستغرام تاعي، الايميل تاعي et les numéros de téléphone si vous avez des questions ou bien si vous voulez me rejoindre. إلا حبيتوا تنضموا لينا بإذن الله. Voilà, c'est la fiche de contact. تقدروا تكونتاكتوني بواحد من هذه الطرق هذه. Et bien sûr, si vous souhaitez vraiment que votre avenir soit meilleur que votre passé, osez prendre le vol en Algérie. يعني إذا حبيتوا الفيتور تاعكم فريمون يكون أحسن من لو باسي تاعكم، ديسيدو برك، قرروا، ديروا القرار، ديروا لا ديسيزيون أنكم راح تغيروا حياتكم مع فوريفر. et bien sûr راح نكونوا معكم إن شاء الله في كل طريق النجاح تاعكم حتى اللي نوصلوا كامل مع بعض الأحلام تاعكم. يعني هذه هي، لازم نعاونكم في تحقيق الأحلام، سينو احنا ما نديروا والو. هذه هي سي ان دومين اللي سوا نطلعوا كاع، سوا ننجحوا كاع، سوا ما كاش اللي ينجح. دونك فوالا، يعطيكم الصحة، انضموا إلينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.